أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد. لا أقسم بهذا البلد. القاف ساكنة سبقها ضم، فنحاذر من استمرار ضم الشفتين عند القاف الساكنة، فلا نقول لا أقسم، وإنما أجعل القاف ساكنة. لا أق، فأضم الشفتين عند الهمزة المضمومة، ثم أرجع الفم إلى وضع السكون عند القاف الساكنة. لا أقسم بهذا البلد. لا أقسم بهذا البلد. ولا نقول وأنت وآ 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 وآ، واضح الصوت؟ يعني لا بد من تحقيق مخرج الهمزة، فأقول وآ وآ. وأنت حل بهذا البلد. وأنت حل بهذا البلد. لاحظوا ضم الشفتين عند حرف الواو. لماذا نضم الشفتين عند الواو مع كونها مفتوحة؟ لأن الواو المادية وغير المادية لا يمكن أن تخرج فصيحة إلا بضم الشفتين مع اهتزاز الوترين الصوتيين، لذا لابد من ضم الشفتين أولا ثم نفتح، لأن الحرف المتحرك حينما ننطق به نخرج الحرف من مخرجه الأصلي من غير تطويل زائد لزمنه، ويتبع ذلك مباشرة مخرج أصل الحركة. إذا نبدأ ابتداء بضم الشفتين الذي هو مخرج الواو، ثم نفتح الفم للإتيان بحركة الفتحة هكذا. لاحظوا ضم ثم الإتيان بحركة الفتحة. ووالد وما ولد. ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. انتبهوا في الهاء المكسورة ألا يخالط صوتها غنة، فلا نقول عليه هي، وإنما عليه هي. واضح الصوت؟ عليه أحد. عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. يقول أهلكت مالا لبدا. لا نترك فاصلا زمنيا بين شدة الكاف وهمسها، فلا نقول أهلكت، واضح؟ وإنما إذا ما انقطع الصوت نتيجة غلق المخرج في الكاف، يعني أتينا بصفة الشدة في الكاف، مباشرة نتبعها بالهمس، فنقول أهلك أهلك أهلكت أهلكت، ولا نقول أهلكت. لا أترك فاصلا زمنيا بين هاتين الصفتين، لأن الكاف تبدأ شديدة وتنتهي مهموسة، هما صفتان على الترتيب ولا يصح الفصل بينهما بفاصل زمني. يقول أهلكت مالا لبدا. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم ير. لاحظوا الياء المستفلة المرققة نتبعها بالراء المفخمة، ولا نقول يره يا.
أيحسب أن لم يرى أن لم يره أحد. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين. ألم نجعل له عينين. ولسانا وشفتين. ولسانا وشفتين. وهديناه النجدين. وهديناه النجدين. أيضا حرف الجيم كثيرا ما تضم الشفتان عند النطق به، وهذا من الخطأ إذا ما كان ساكنا، فلا يصح أن نقول النجدين، وإنما يكون الفم في وضع السكون. ج، ولا قل ج. لاحظتم الفرق في الصوت؟ إذا ما هنا تشوبه ضمة، وإن لم أضم فلو قلت جو لتوضحت الضمة، لكن إذا قلت أج ج تشوبه الضمة، وهذا غير صحيح. وهديناه النجدين. وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة. فلاقتحم العقبة. لا نقول العقبة به فنفخم الهاء، وإنما نجعل الهاء مرققة. العقبة هكذا صوت الهاء. فلاقتحم العقبة. فلاقتحم العقبة. وما أدراك ما العقبة. وما أدراك ما العقبة. فك رقبة. فك رقبة. أو تنبهوا إلى تفخيم صوت الطاء لأنها مستعلية مطبقة، فهي تحتاج إلى زيادة تفخيم حتى عن الحرف المستعلي المنفتح، وحرف الاستعلاء فخم واخصص الإطباق أقوى. إذا نخص الحرف المستعلي المطبق بزيادة تفخيم عن الحرف المستعلي المنفتح. أو إطعام في يوم ذي مسغبة. أو إطعام في يوم ذي مسغبة. يتيما ذا مقربة. يتيما ذا مقربة. أو مسكينا ذا متربة. أو مسكينا ذا متربة. في النون الساكنة إذا ما تلاها حرف من حروف الإخفاء المعلومة، فلا نطبق أو لا نقرع مخرج الحرف، وإنما نهيئ الفم على مخرج الحرف الآتي بعد النون. فلا نقول مثلا هنا أو مسكينا ذا، لا نلصق طرف اللسان مع أطراف الثنايا العليا، وإنما نقرب اللسان إلى مخرج الذال من غير إلصاق، هكذا مسكينا ذا. لاحظتم متى قرع اللسان أو قرع طرف اللسان؟ متى قرع أطراف الثنايا العليا؟ حين نطقت بالذال، لكن قبل أن أنطق بحرف الذال أهيئ الفم على مخرج الحرف الآتي، على مخرج الذال، من غير أن ألصق طرف اللسان بأطراف الثنايا العليا. أو مسكينا ذا متربة. أو مسكينا ذا متربة. ثم
كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا، تنبهوا انظروا كيف تتالى هذان الحرفان المرققان، فلا نقول كفروا كفا فا فا من أجل الراء التي نفخمها بعدهم أو بعدهما، كفرا كفروا كفروا. كرروا معي هذه الكلمة بذات الآلية، كفروا كفروا، حتى نميز هذه الأصوات، لأنك إذا أردت أن تضبط نطق حرف فلا بد أن تتدرب عليه مفردا، ولا تتدرب على هذا الحرف في وسط كلمة فتنشغل أعضاء النطق بما يسبقه وما يتبعه من حروف. تدرب عليه مفردا حتى تنطق به فصيحا. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم ولا نقول عليه هي، لا نخرج غنة من الخيشوم عندما ننطق بحرف الهاء المكسور، هذا خطأ شائع عند من يقرأ، عند كثير ممن يقرأ. عليهم نار مؤصى، تنبهوا انظروا إلى الضم والإرجاع، مؤصى مؤصى، عليهم نار مؤصدة عليهم نار مؤصدة